بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. صلوات خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شردت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء بهم فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل، وأهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة إليك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض حملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبت وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة التكليم وجعلت له من الأخير دعا ووزيرا، وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصيا، مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى
مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى، إلى أن التقيت بالأمر إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كما التجبته سيد من خلقت وصفوة من اصطفيت وأفضل من اجتبيت وأكرم من اعتمدت، قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك، وأوطأته مشارقك ومغاربك، وسخرت له البراق وعرجت به إلى سمائك، وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك، ثم نسرته بالرعب وحففته بجبرائيل وميكائيل والمسومين من ملائكتك، ووعدته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون، وذلك بعد أن بوأته مبوأ صدق من أهله، وجعلت له ولهم أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا، وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك، فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، وقلت ما سألتكم من أجر فهو لكم، وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا، فكانوا السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك، فلما انقضت أيامه أقام وليه علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا، إذ كان هو المنذر
ولكل قوم هاد. فقال والملأ أمامه من قلت مولاه فعلي المولى. اللهم والي من والاه وعادي وانصر من نصره واخذل. اللهم وال من والاه. اللهم والي من والاه وانصر من نصره واخذل من خذله. وقال من قلت أنا نبيه فعلي الأمير. وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى. وأهله محل هارون من موسى. فقال له أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي. وزوجه ابنته سيدة نساء العالمين. وأهل له من مسجده ما هل له وسد الأبواب إلا بابا. ثم أودعه علمه وحكمته فقال أنا مدينة العلم وعلي بابها. فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها. ثم قال أنت أخي ووسيي ووارثي لحمك من لحمي ودمك من دمي وسلمك سلمي وحربك حربي. والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالط لحمي ودمي. وأنت غدا على الأرض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي. وشيعتك على منابر من نور مبيضة الوجوه حولي في الجنة وهم جيراني. ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي. وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين والصراط المستقيم. لا يسبق بقرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يحذو حذو الرسول صلى الله عليهما وآلهما. ويقاتل على التأويل ولا تأخذوا في الله لومة لائم. قد وتر فيه سناديد العرب وقتل أبطالهم
وناوش ذؤبانهم فأودع قلوبهم أحقاد البدرية وخيبرية وهنينية وغيرهن فأذبت على عداوتهم وأكبت على منابذتهم حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين ولما قضى نهبا وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله في الهادين بعد الهادين والأمة مسرة على مقتل مجتمعة على قطيعة رحمه وإقصاء ولده إلا القليل مما الوفاء لرعاية الحق فيهم فقتل ما القتل والصبيان وأقصي من فقتل من قتل فقتل ما القتل والصبيان وأقصي من أقصي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ قالت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله وعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأطائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليهما وآلهما فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادبون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسين أين أبناء الحسين أين الحسن صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الطالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله
التي لا تخلو من العترة الهادية. أين المعد لقطع دابر الظلمة؟ أين الملتزر لإقامة الأمت والعوج؟ أين المرتجى لإزالة الجور والعدوان؟ أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن؟ أين المتخير لإعادة الملة والشريعة؟ أين المؤمل لإحياء الكتاب وحدوده؟ أين محيي معالم الدين وأهله؟ أين قاسم شوكة المعتدين؟ أين هادم أبنية الشرك والنفاق؟ أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان؟ أين حاسد فروع الغي والشقاق؟ أين طامس آثار الزيغ والأهواء؟ أين قاطع حبائل الكذب والافتراء؟ أين مبيد العتاة والمردى؟ أين مستأصل أهل العناد والتضليل والإلحاد؟ أين معز الأولياء ومذل همه صداش بزنن؟ أين معز الأولياء ومذل؟ أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل الصلاح والرضا؟ أين الطالب بذهول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ ای قبلگاه دل کی می شود بیایی؟ محبوب حق تعالی کی می شود بیایی؟ سر تا سر جهان را ظلمت گرفته مولا، ای مهر عالم آرا
بیایی ابن الحسن. آقا جان هستی شود فدایت، کعبه زند صدایت، ای روح این مصلا کی می شود بیایی. همه مستضعفین عالم منتظرتن، همه دوستان در عالم صدات میزنن. پرچم فراز قرآن بر یاری ضعیفان، با ذوالفقار مولا کی می شود بیایی پسر فاطمه. آقا میدونیم ما بدیم و شایستگی نداریم با تو باشیم، اما خدا تو رو قرار داده برا رفع ظلم و تاریکی. پسر فاطمه همه مظلومان عالم منتظر ظهورتن. پسر فاطمه با که غم نصیبی، بر دردها طبیبی، ای مونس دل ما کی می شود بیایی. اما حالا که ناله دارید برا دوری آقاتون، بذارید یه جمله حرف دل خودم رو میگم. آقا سبب رنجش تو بوده همه اعمالم. وقتی نامه عمل ما دست تو میرسه گناهمونو میبینی. تو هم پیش خدا سر تو پایین میندازیم. آخه شیعه تو اینقدر بدی، اینقدر ظلم، اینقدر گناه. اما فرمود وقتی تو نام عملتون گناه میبینم، بازم براتون در خونه خدا استغفار میکنم. آقا یه جملات قدیمی هیچ موقع کهنه نمیشه. آقا به جان مادرت، آقا به جان مادرت، آن مادر غم پرورد، ما را مرانی از درد. یبن الحسن یبن الحسن، کدوم مادر کدام مادر وسط دعای ندبه به کجا کشیده شد مطلب. من نمیخواستم روزه ها بخونم و روزه بخونم براتون، اما نام زهرا که اومد و قسم دادید بذارید با این دو سه بیت من اشاره کنم به عظمت زهرا. شما هم ناله بزنید، شب و روزهای روزه خوانی نیست، اما با این دو سه بیت میدونم دلاتون میسوزه. فاطمه جان پدر به دست تو از شوق بوسه زد،
چون دید به چهره حاله نور اله داری تو، پیغمبر خم میشد دست فاطمه شو میبوس. خدای ناز کند به نماز نافلت، چه حالتی است که در سجدگاه داری تو. فاطمه جان وقتی به نماز میزداد زهرا، خدا به ملائکه میفرمود ملائکه ببینید چه جور کنیز من زهرا داره بندش از خوف من میلرزه، شاهد باشید شیعیانشو از آتش جهنم نجات داده. به به. اما درد میدونی کجاست؟ درد اینجاست فاطمه جان، دگر نماز شبت را رکوع لازم نیست، دگر نماز شبت را رکوع لازم نیست، کمان قامت خود را گواه داری تو. کمان قامت خود را گواه داری تو. حالا همه با هم این شعر قدیمی که خوندیم دوباره بخوانیم. زهرا رو امام زمان رو در خونه خدا واسطه قرار بدیم. آقا به جان مادرت، آن مادر مرا نیاز دارد. یا ابن الحسن، یا ابن الحسن، یا ابن الحسن، یا ابن الحسن. أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى؟ أين المضطر الذي يجاب إذا دعا؟ أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى؟ بأبي أنت وأمي ونفسي لك البقاء والحمى. يا ابن السادة المقربين، يا ابن النجباء الأكرمين، يا ابن الهداة المهديين، يا ابن الخيرة المهذبين، يا ابن الغطارفة الجبين، يا ابن الأطائب المطهرين، يا ابن الخضارمة الملتجبين، يا ابن القماقمة الأكرمين، يا ابن البدور المنيرة، يا ابن السرج المضيئة، يا ابن الشغب الثاقبة، يا ابن الأنجم الزاهرة، يا ابن السبل الوازغة، يا ابن الأعلام اللائحة، يا ابن العلوم الكاملة،
يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم المأثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابقات يا ابن طه والمحكمات يا ابن ياسين والذاريات يا ابن الطور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي الأعلى ليت الشعري أين استقرت بك النبى بل أي أرض تقلك والثرى أبرضها أو غيرها أم ذي طوى عزيز علي نرى الخلق ولا ترى ولا أسمع لك غسيسا ولا نجوى عزيز علي أن تحيط بك دنيا البلوى ولا ينالك مني ضجيج ولا شكوى بنفسي أنت من مغيب لم يخلو منا بنفسي أنت من نازغ ما نزغ عنا بنفسي أنت أمنية شائق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرا فغنى بنفسي أنت من عقيد عز لا يسامى بنفسي أنت من أثيل مجد لا يجارى بنفسي أنت من تلاد نعم لا تزاغى بنفسي أنت من نصيف شرف لا يصابى إلى متى أهار فيك يا مولاي وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي نجوى عزيز علي العجاب دونك وأناق عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الورى عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى فصرفت هل من معين فأطيل معه العبيل والبكاء هل من جزوع فوساعد جزاء إذا خلا هل قضيت عين فساعدتها عيني على القضاء هل إليك يا ابن أحمد سبيل فتلقى امام صادق فرمود وقتی آخر از زمان گرفتاری ها بر شما هجوم آورد مشکلات فراوان شد اشاره به حنجره کرد
فرمود دیگه به اینجاتون رسید، هیچ راه چاره نداشتید، متوسل به مهدی ما بشید. پسرم مهدی رو صدا بزنید همه با هم، یا صاحب الزمان، یا صاحب هل يتصل يومنا منك بعدة الفنغزا، متى نرد منائلك الربية فنروى، متى ننتفع من عذب مائك فقد طال السدى، متى نغاديك ونراوغك فنقر عينا، متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النصر ترى، أترانا نهف بك وأنت تهم الملأ، وقد ملأت الأرض عدلا وأذقت أعداءك هوانا وعقابا، وأبرت العتاة وجعدت الحق، وقطعت دابر المتكبرين، واجتثثت وصول الظالمين، ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى، وإليك أستعدي فعندك العدوى، وأنت رب الآخرة والدنيا، فاغث يا غياث المستغيثين. فاغث عبيدك المبتلى وأري سيده يا شديد القوى، وأزل عنه به الأسى والجوى، وبرد غليله يا من على العرش استوى، ومن إليه الرجعى والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك التائقون إلى وليك المذكر بك وبنبيك، خلقته لنا عصمة وملاذا، وأقمته لنا قواما ومعاذا، وجعلته للمؤمنين منا إماما، فبلغه منا تحية وسلاما، وزدنا بذلك يا رب كراما، واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما، وأتمم نعمتك بتقديمك إياه أمامنا حتى توردنا جلالك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على محمد الجد ورسولك السيد الأكبر، وعلى أبيه السيد الأصغر، وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد، وعلى من استفيت من آباء البررة، وعليه أفضل وأكمل وأتم وأدوم
وأكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لأمدها. اللهم واقم به الحق وادهز به الباطل. خیلی این دعا مهمه، همه با توجه. اللهم واقم به الحق وادهز به الباطل وعدل به اولیاءك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة السلف واجعلنا ممن يأخذ بعجزتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليه والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبوله وذنوبنا به مغفوره ودعانا به مستجابا واجعل ارزاقنا به مبسوطه وهمومنا به مكفيه وحوائجنا به مقضيه واقبل الينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا اليك وانظر إلينا نظرة رحيمة نستكمل بها الكرامة عندك ثم لا تصرفها عنا بجودك واسقنا من عوض جدك صلى الله عليه وآله بكأسه وبيده ريا ربيا هنيئا سائغا لازم بعده يا أرحم الراحمين. همه حوائج مد نظر چند مرتبه آیه شریفه رو با هم قرائت کنیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. فرج امام زمانمون، نابودی دشمنانمون. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. برآورده شدن حاجات و رفع گرفتاری هامون. شفای همه مرزامون. اما یجیب المضطر اذا دعاه و یکشف السوء. اللهم انا نسألك و ندعوك باسمك العظیم الأعظم الهنا بفاطمة و ابیها و بعلها و بنیها و به امام زماننا و به دماء شهدائنا یا الله. امام صادق فرمودن آخر از زمان شبه ها فتنه ها زیاد میشه، دعای غریق رو بخوانید. همه با هم بلدیم و میخوانیم یا الله یا رحمان یا رحیم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک
خدایا فرج آقامون امام زمان برسان، قلب آقامون از ما راضی و خشنود گردان، چشمان رحمت دیدمون به جمال آقامون منور فرما، با فرجش فرج به قاطبه شیعیان کرامت بفرما. امام راحل علماء گذشته شهدامون درجاتشون عالی است متعالی فرما، ما رو مدیون این عزیزان ممیران. خدایا خدمتگزاران به دینت، به مکتب اهل بیت پیغمبرت، مراجع ازام تقلید در رأس همشون مقام معظم رهبری مؤید و منصور بدار، کید کفار شر اشرار به خودشون برگردان، نعمت امنیت و از ما و کشور و ناموسمون زوال میاور. خدایا هر کس به این نظام مقدس و خون شهدا خدمت می کند، به مردم، به ملت مظلوم و مستضعف کشورمون خدمت می کند، در هر پست و مقامی است عزت و طول عمر و عافیت بهش کرامت بفرما. خدایا هر کس در هر پست و مقامی به خون شهدا لطمه میزند، مردم رو بدبین میکند، اذیت و آزار به مردم میرساند، بدخواه خون شهدا و نظام مقدس است، اگر قابل هدایت نیست خوار و ذلیل و رسوا فرما. خدایا گرفتاری مشکلات از قاطبه دوستان اهل بیت و ملت عزیز و جوانانمون برطرف فرما، مرزامون شفا مرحمت بفرما، باران رحمتت با عافیت بر ما نازل بفرما. خدایا عاقبتمون ختم به خیر فرما، توفیق عبادت، بندگی، رعایت تقوا، ترک معاصی به هممون کرامت بفرما. گذشتگان اموات پدر و مادر این جمع، اموات از محبین آقامون امیرالمؤمنین علی علیه السلام، والدین من عاصی، والدین جمع حاضر غریق رحمت فرما. ماشاءالله لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم.